بسم الله الرحمن الرحيم. من الحاجات الأعراض المهمة اللي ممكن تيجي الأم تشتكي للطبيب، تقول له إن ابني بيشخر أو بيشخر بالليل. غالبا هذه الشكوى بتكون نتيجة وجود لحمية، لكن من ضمن الحاجات اللي بتعتبر يعني ما هيش كومن بالنسبة للأطفال قوي، ولكن ممكن تكون سبب من أسباب الشخير، وهو وجود جزء من الغدة الدرقية في مؤخرة اللسان. لأن أساسا الغدة تطلع من مكان ما بين الجزئين الأماميين والجزء الخلفي من اللسان أثناء التكون الجنيني في رحم الأم. فإذا تبقى جزء من الغدة الدرقية موجود في المكان ده، هو بيعمل ضيق في مجرى التنفس، وبالتالي بيكون سبب من ضمن أسباب الشخير. وعلى الأم إن هي تتأكد من كده. وشكرا لك.